السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جبت اليوم هذا الخبز تاع الهامبرغر، راني راح نديرهم مع بعض. كما راك تشوفي عندي نص صدر تاع الدجاج، وعندي بصل، وعندي 3 فصوص ثوم، قزبر، وشوية تاع توابل تاع الدجاج كما راك تشوفي هكذا. واني جبت ال hachoir، كما كي نسهل شوية على ال hachoir نقطع لها الصوالح هذو نستحفظوا عليها. كما راك تشوفي هكذا البصله باش كيما راك تشوفي قطعيها لها هكذا شغل نعاونوها شويه، وشوية تاع الثوم هذيك وحشاوش كيما راني قلت لك. ودوك نديرهم نرحيهم كيما راك تشوفي هكذا. ارحيهم مليح، ما ترحيهمش بزاف يعودوا lisses. وعندي هنايا نص مغرف تاع زبدة او مارغرين اللي عندك، الا ما عندكش ديري مغرف تاع زيت. كاين حوايج راهم ناقصين انايا مانيش دايرتهم. وهنايا راهي كيما راك تشوفي هكذا راني نخبز فيها في ال sachet كيما راك تشوفي هكذا. ومن بعد هنا عندك طابع قطعيها به مدور، وإلا ما عندكش شوفي لها اي حاجة. دوك انايا نملسها من الفوق ومن بعد نوريك كيفاش تقطعيها. راني ندير معاك كاع التفاصيل ونشوفوا اللي تخرجنا نديروه. كيما راك تشوفي كاين نملس بها بال sachet باش تجيني شوية lisse، parce que انا مش راحيتها بزاف هكذا. وعندي هذا المغطى راني نقطع بالموس، بصح هكا ما خرجنيش كيما هاك، ما خرجنيش، جات شوية ما ترفدليش، حبيتش ترفدلي لصقت. دوك انا نعطيك فكرة واحدة اخرى، قطعي ال sachet des morceaux ات على قيس المغطى هذاك. شوفي كي نجي نرفديها ما ترفدليش. دوكا نبدل هنايا، شوفي قطعت morceau تاع sachet وحطيت المغطى هذاك ونحط فيه شوية تاع الدجاج ونخبز كيما راك تشوفي هكذا. كيما راك تشوفي هكذا، انت لا عندك الاخر ديري باللحم viande hachée، انا عندي الصدر تاع الدجاج وهكذا، وحطيها فوق sachet. هذا المغطى اللي راني دايرته. عندي طابع، بصح حبيت اللي ما عندهاش طابع دير كيما هذه الفكرة. انا عندي طابع هذاك المدور، ولا ديري بالكاس ولا ديري بالحاجة اللي تسعفك وتساعدك ديري بها. ما تقيديش باي وحده تخدم الاخر، حتى لو قدرتي تخدمي بيدك اخدمي خبيزات فيدك كيما راك تشوفي هكذا. تتكملي الكمية اللي عندك. شوفي البصله انا راهي عندك قعدت لي شوية des morceaux ات هكذا، parce que البصل الاحمر هذه شوية قاصح شي طري هكذا كيما راك تشوفي هكذا. وإلا عندك تي خير من هاك ديريها خير من هاك، كل واحد والمقدور تاعو. انا ندير فيها للناس اللي ما عندهمش كيما حاليا. عندي كاس تاع حليب وكاس تاع ماء. دوكا تلحقي العشاء ما كاين والو، مع الخضرة هي غلات والحياة الدنيا، تلقي تلاقطي الحوايج اللي عندك، ومغرف تاع خميره ومغرف تاع سكر، وخلطي مليح مليح حتى تذوب شوية الفرينة هذيك، استغفر الله عفوا الخميره، وقطعي عليها وخليها. هنايا راني رجعت ليها، لقيت الحبيبات تاع الاخر، عندي حبه تاع بيض، الحبيبات تاع الخميره راهم ذابوا كيما راك تشوفي هكذا. وعندي هنايا مغرف تاع خميره تاع هذا ملح، وعندي مغرف خميره تاع الكاطو، وعندي ربع كاس تاع الزيت كيما راك تشوفي هكذا. وهنايا نبدا ندير في الفرينة ومغرف تاع خل ما تنسيهاش، عفوا نعود ننساها، والملح حسب الرغبة، انتي على حسب واش ديري كيما راكي تشوفي هكا. انا الملح راني نديرو ونذوق. هكذا وخلطي وبشويه حتى هاي لك. هنايا عندي نص الكيس تاع خميره هكذا كيما راكي تشوفي. كنت مغرف خميره ومغرف سكر وكاس حليب وكاس ماء دافيين وحبه بيض ومغرف خل ونص مغرف تاع خميره تاع الكاطو وفرينه كيما، وربع كاس تاع زيت كيما راك تشوفي هكذا. وخلطي حتى تصبح العجينة في يدك تقدري تخدميها، ما تجيش العجينة نتاعو قاصحة باش يجيك طري كيما راك تشوفي هكذا. انا درت quantité كبيرة تقريبا، دات لي بذاك ال bol تاعي دات لي قريب 5 كيسان. وهي normalement ديري هكا تحسب ما تخرجك العجينة ديريها. هكذا كيما راك تشوفي هكذا. وهنايا راه بدات العجينة يعني نخلطها بيدي، نحي المغرف دوكا كيما راك تشوفي هكذا. ودوكا راني حطيتها في طاولة العمل، ودوك ندير لها مغرف تاع زبدة او مارغرين. قلت لك اللي عندك هنايا مارغرين، ما نقدرش نقول لك ديري زيت، مارغرين ولا خمير ولا زبدة، الشي اللي عندك ديريه كيما راك تشوفي. ديها وجيبيها وما تخافيش من هذوك تنطلق تولي ومن بعد راهي ترجع. ملي لقيتيها طرية بزاف ساعة ساعة وقبري بشوية تاع فرينه. الا لقيتيها قيس قيس صاي كيما راك تشوفي هكا. هاي راه بها الزبدة. دوك من بعد كي تدخل الزبدة كاع في العجينة ترجع تهبل ما تعيكش. هكذا وديري la coupe هذه وعاوني روحك بها. انا عندي شوية طاولة العمل هذه ماهيش على بها راهي تلصق لي في العجين، ماشي ملسه بزاف. كيما راك تشوفي هاي ليك شتي كيفاه راهي رجعت lisse. ها حطيها وخليها تختمر. وهنايا شوفي كيفاه راهي خمرت ورجعت خيالية. شوفي كيفاه راهي دايرة الخيوط هذيك تاع الخمور. دوكا نبدا هنا ما تخرجي لهاش الخمور، ديها وجيبيها غا هاك شوي شوي هاك بيدك ساعة فيها، ووزني الميزان اللي تحبي ديري. تحبي تكبري كبري، تحبي ما تكبريش ما تكبريش. انا درتها 130 غرام. ها هي ليك دوكا ها 133. كل وحده كيما خرجت لي، وحده شراوي وحده غراوي كيما قالوا المصريين. خاطري مانيش خرجتها برا ولا نقل ولادي برك يتقداو به كيما راك تشوفي هكذا. وكوني دايرة حبه بيض ودرت لها شوية تاع خل وتدهني بها العجينة. شوفي راهي تخمر ليه ما كلها تحطيها تخمر راهي ما شاء الله. وديري لها شوية جلجلان من فوق، الا ما عندكش خليها هكذاك. تحبي ديري سانوج كل واحد كيفاه يحب. هي ما نديرولهاش سانوج، نديرو لها الجلجلان. الا ما عندك جلجلان خليها كيما هي. وطبعا راك شاعله ال four ورق الزبدة هذا كما راك تشوفي راني دايريته باش نحط عليه هكذا، ومن بعد ديريها في الفرن. وهنايا راني نقلي في الخبز الدجاج كي درتو خدمتو كيما هاك حطيته في الفريجيدير برد شوية باش يشد روحو، ومن بعد راني كي كملت العجينة ودرتها في ال four راني نقلي فيه كيما راك تشوفي هكذا. ما تكثريش الزيت بزاف، انا من الاول درت الزيت شوية بزاف كيما راك تشوفي هكذا. وهنا ها مخرجوا الخبيزات تاعي تاع الهمبرجر وهاني نقطع فيهم. شوفي جو ما شاء الله. ودرت لهم شوية تاع confiture، عفوا شوية تاع مايونيز وهريسه، ودرت شوية تاع شلاضه، طوماطيش وبصل، فرماج، وديك الخبيزه تاع الدجاج. شهية طيبة ان شاء الله تعجبكم، وما تنسوناش باللايكات او بالاشتراك. شهية طيبة.